عاجل. الإعلامية الجزائرية فانسية تؤكد باتصال هاتفي مع روراوا من داخل الفيفا تأهل الجزائر ومعاقبة الكاميرون. شاهد ماذا حدث. ولكن قبل أن نبدأ عطروا أفواهكم بذكر الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. في اتصال هاتفي مع الإعلامية ذو الأصول الجزائرية فينيسيا على قناة البين سبورتس الناطقة بالفرنسية مع الحاج محمد روراوا من داخل الفيفا، والذي قال: هذا هو أول مهامي، أن آتي بحق المنتخب الجزائري الذي سرقته الكاميرون. وقد اجتمعت مع أنفانتينو صباح اليوم في مقر الفيفا، وقد اتخذ أنفانتينو قرارا بمعاقبة الكاميرون بالاستبعاد من كأس العالم ووقف بيع التذاكر الخاصة بالجماهير الكاميرونية. وقد تم إعلام المنتخبات المشاركة في المجموعة السابعة مع الكاميرون، وهي منتخبات البرازيل وسويسرا وصربيا. وقال أن الفيفا ستعلن بالشكل النهائي يوم 29 من الشهر الحالي تأهل الجزائر مباشرة أو إعادة المباراة في قطر، فهي في حيرة من أمرها بسبب هذا القرار. وستكون أول مباراة للمنتخب الجزائري في كأس العالم أمام منتخب سويسرا بالشكل النهائي. وإذا أعيدت المباراة ستلعب في قطر لمدة تتراوح 10 أيام من تنفيذ هذا القرار المحدد في 29 من الشهر الحالي. وقد قال روراوا أن الجزائر ستشرف العرب وإفريقيا في كأس العالم وستحتل إفريقيا من جديد، ولولا ضعف المسؤولين السابقين للاتحاد الجزائري لما حدث كل هذا الظلم للمنتخب الجزائري. وفي النهاية لو أنت محب لأن تشاهد المنتخب الجزائري في كأس العالم، اضغط لايك على هذا الفيديو ولا تنسى الاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.